كما كتشوفوا هذا هو الاشهار الاولاني اللي كيقول تكنو سبارك 20، فيه 8 جيجا في ال RAM، وفيه 256 جيجا في stockage، وفيه 90 هرتز في ال refresh rate. شي كامل شحال؟ 1500 درهم. تمام مزيان. دوز الاشهار الثاني واللي هو انفينيكس هوت 40 i، فيه تا هو 8 جيجا في ال RAM plus 8 اخرى ديال ال ZRAM، خلي ديك ال ZRAM حتى من بعد نشرحوها، و256 جيجا ديال stockage. بشحال تا هو في الثمن؟ غير ب 1600 وزياده، يعني 1630 درهم. اشهار الثالث ايتال بي 55، هادي قتلاتهم هادي، 8 جيجا في ال RAM plus 16 جيجا ديال ال ZRAM و128 جيجا ديال stockage و50 ميجا بيكسل في الكاميرا. شحال في نظرك الثمن؟ 1030 درهم. 1000 درهم. Oh my God! Wow! واخر واحد وغنكملوا به هاد التجميعه هادي واللي هو شاومي بوكو سي 65، اللي فيه تا هو 256 جيجا وفيه 8 جيجا في ال RAM و5000 ملي امبير في ال batterie. شحال تا هو؟ 2000 درهم. واو الاثمنه زوينة مزيانين. انا خلينا تليفون فيه 8 جيجا في ال RAM و256 ب 2000 درهم وغنمشي ناخذ انا تليفون غالي ب 4000 و 5000 درهم. لا، ناخذ هاد التليفونات. Donc اليوم غنحاولوا ندويو على هاد التليفونات، هاد التخربيقات هادو اللي كنسميهم انا قشاوش ديال عيشوره. غنحاولوا ندويو عليهم ونحاول نشرح لكم كيفاش هما كيخرجوا هاد التليفونات بهاد الاثمنه. Donc قبل ما نبداو like كما العادة، تابوناو، يلا نبداو. Donc خدنا 4 ديال les exemples ديال 4 التليفونات اللي كما شفتوا فيهم specs واعرين والاثمنه ديالهم طايحة. والغلط في هادشي كامل هو كيفاش هاد الشركات هاد الاثمنه مسلكينهم، وكيفاش واش مزيانين زعما ال consommateur ولا لا. قبل ما نجاوب على هاد السؤال هذا غنحاول نعاود لكم واحد l'expérience كانت طرات ليا مع هاد les smartphones. كنت خديت واحد بوكو ام 3، تليفون ديال بوكو ب 1600 درهم، شحال هادي دابا شي عامين وزيادة واقيلا. فيه 4 جيجا في ال RAM، 128، فيه 6000 ملي امبير في ال batterie، يعني specs مزيانين والثمن moyen. الثمن راه مقارنة بهادو راه حيت ما خديتوش شحال هادي، donc كان spec شوية باقي يساوي. دابا راه specs ولاو كيتباعوا بحال بطاطا. جي تليفون 8 جيجا. المهم حنا غنرجعوا لهاد ال sujet هذا ديال هاد التليفون هذا بدينا خدامين به، كنت عطيته للدار بداو خدامين به، ضرب عندهم عام وبدا كيلاشي، يعني بدا مرة كيطفى، مرة كيطفى ويشعل، مرة كيكون خدام حتى كيطرو ديمارا. كنت كنقول واقيلا ال système راه يدير شي mise à jour، حيت مع شاومي معروف عليها كدير des mises à jour كيكون فيهم هاد les problèmes ديال ال bootloop. Mais واحد النهار كانت قبل من العيد بقات عاقل عليها ان التليفون طفى ما بقاش بغا يشعل، الشاشة كحلة، ركبنا في ال charge ما خلينا ما درنا والو، التليفون ما بغاش يشعل. وهنا عرفنا باللي المشكل ان التليفون تحرق، ولكن حيت فيه تخنديش بزاف وفيه التخربيق ما استسلمش الامر الواقع. قلت غنمشي نجربو في PC، ما عرفتي طلع شي حاجة. وهنا فين التليفون ديكلارا، وملي التليفون كيديكلارا في PC يعني راه باقي خدام راه ما محروقش. ديكلارا بواحد ال port ماشي ال port ديالو، وواحد ال port اللي كيعني ان التليفون داخل واحد ال mode سميتو EDL. شنو هو EDL؟ Emergency Download Mode، اللي هو mode التحميل الاستعجالي. انا ترجمتها لكم بالدارجة. هذا ال mode هذا كيدخل ليه التليفون ملي كتكون شي faulty hardware، يعني المشكل في ال pièce ديالو، في ال pièce ديال التليفون، او مشكل كاين في ال software، وماشي غير في ال software mais لتحت ديال ال software، يعني pièce ال kernel هذاك الشيء التحتاني التخت ديال التليفون كيكون فيه problème كيشعل هاد EDL mode. واكثريه هاد EDL mode كيشعل لك كان تليفون تحرقت ليه شي بياسه stockage، pièce ديال stockage، pièce ديال ال mémoire، pièce ديال la carte، ولا فيهم شي circuit court-circuit ديال الضوء، او شي pièce سخنات بزاف كيدخل لها التليفون، او انستاليتي شي software ماشي ديال التليفون ديالك كيدخل هاد EDL. حنا ما درناش هادشي كامل اللي قلت دابا comme problème، هادو كاينين بزاف ديال ال problèmes، انا قلت هاد les exemples. التليفون كان خدام حتى واحد النهار دخل EDL mode. ملي مشيت قلبت في جوجل لقيت باللي بزاف ديال الناس كيعانيو من هاد ال problème، بزاف ديال الناس XDA. دخل لجوجل كتب غير بوكو ام 3 EDL mode، تلقى بزاف ديال الناس كيتشكاو باللي التليفون ديالهم كانوا خدامين حتى واحد النهار كيطفى ما كيبقاش يشعل. وشنو الحل ديالو؟ الحل ديالو كيقول بالنسبة لل Poco M3 انه كيكون واحد court-circuit بعض المرات اللي ما كيخليش التليفون يشعل. شنو هو الحل؟ ماشي شنو هو الحل، انما شنو هي الثغرة باش تشعل التليفون ديالك. وانا كتحيد ال batterie، كتركب ال charge، وعاد باش ترجع ال batterie بحال كتهاكي التليفون يشعل قبل ما يشعل ال batterie، وكتسلك في هذيك، كتسبق هذاك EDL mode ما يتاكتيفاش. كنت خدمت التليفون بهذه الطريقة هذه، بقى خدام واحد 4 شهور كنديرو، غير هو ما خصوش يطفى، الا شعل ما خصوش يطفى، حيت الا طفى صافي ما يبقاش يشعل. ضرب 4 شهور هو واحد النهار طفى ويشعل عادي، ما كاين لا EDL لا سطح حمص لا والو، ولكن la carte تحرقات مابقاتش خدامه. وتماك فين فهمت باللي التليفون كان فيه مشكل، كان فيه court-circuit في البلاصة ديال la carte. ملي la carte ما بقاتش خدامه تحرقات صافي، court-circuit ما بقاش، EDL ما بقاش كيشعل، التليفون ولا خدام عادي، ولكن التليفون راه ولا بحال الطابليت، راه ما كنخدمش les cartes. Donc هاد l'expérience ماشي غير معايا انا، يعني مع واحد التليفون اخر تا هو Poco X3، تا هو نفس المشكل، غير هو المشكل ديالو ماشي la carte، ماشي court-circuit في la carte، انما ال mémoire، ماشي ال mémoire، CPU ديال التليفون اللي كيكون مسودي في ال carte mère تحرق، endommagé. وهذه يعني الا تاوندوماجا لك ال mémoire ولا ال CPU شي حاجة، التليفون ما يبقاش يشعل، واخا ما عرفتش شنو دير، واخا تهاكي العالم ما غيشعلش، لانه انا كنت كنهاكي الا كان court-circuit في la carte والتليفون يقدر يشعل، ولكن ال CPU ولا RAM ما معاهمش، لا تحرقوا صافي التليفون ديالك سير بدل les cartes mères ولا لوحو. والمشكل ان حتى هاد ال X3 تا هو كانوا فيه بزاف ديال الحالات في الانترنت، بنادم كيتشكى منهم. وهنا فين اكتشفت واحد الحاجة، ان هاد التليفونات كيتصايبوا واحد ال qualité اللي عيان، عرفت بانه كيتصايبوا على حساب جيبك، على حساب فلوسك، على حساب تليفونك، ولكن راه qualité ديالهم راه ناقصه بزاف. راه غتاخذ تليفون اللي لا علاقة وغيضرب. والمشكل انه ضرب لينا اكثر من ال garantie بواحد الشهر ولا شهرين، يعني فات ال garantie ديالو عام وضرب واحد شهرين ويخسر. انا ما كنقولش انه شاد معنا السكير عرفنا صافي فتنا garantie ويطفى بالعالي، لا، انما كنقول انه هاد التليفونات ما ديزايناوش باش يخدموا مده طويلة ويكونوا de bonne qualité، تصايبوا باش انك تخدم بهم واحد المدة وتبدلهم. وهادو هما les stratégies اللي كيداروا في هاد التليفونات وفي هاد الاشهارات. هاد ال qualité، حيت الموضوع ديال ال qualité كيبان لك باللي بسيط، غنقول لك انا qualité تقول لي حتى qualité، التليفونات كلهم qualité، لا، qualité موضوع كبير وفي كاع المجالات، ماشي غير في التليفونات، التلفازات، تليفونات، électroménager، كاع les sujets. التليفونات هما ولاو فيهم la qualité. واش نعطيك specs ونعطيك les options ونعطيك تليفون لا علاقة في ال qualité ونبيعو لك الثمن رخيص، ولا نعطيك شوية specs وشوية ال qualité ونبيعو لك تليفون moyen، ولا نعطيك les specs وال qualité والتليفون غالي، كيبقى ال choice ديالك. ولكن انا ننصحكم اللي بغى ياخذ تليفون ما ياخذش هاد التخربيقات، لانه هادو قشاوش ديال عيشوره من الاخر، انه غيضربك واحد المدة ما يضربش هذيك المدة اللي انت باغي وغيسكت، وقدر التليفون ما يبقاش يشعل. والمشكلة انه التليفون غيخسر لشي واحد عادي ماشي مشكل، ولكن تخيل معايا انت خدام عندك des clients كدوي معاهم، يعني التليفون بالنسبة لك شي حاجة اللي urgent، شي حاجة مهمة، واحد النهار طفالك سكت بمرة، خصك تبقى تقلب سير شري تليفون صيب هذا. ومالنا من الاول ناخذ نجمع تليفون، نجمع فلوس، ناخذ تليفون اللي moyen ماشي budget، moyen ولا high end، من الاحسن خذ high end لا تهني براسك. باش نشرح لكم كاينين 4 sections ديال التليفونات. كاين ال budget او ال budget اللي كيكونوا رخاص اللي هما التخربيقات اللي وريتكم، او كاينين ديال سامسونج اللي كيكونوا budget واللي كيكونوا صحاح وغاليين، يعني كتلقى specs ما كيكونوش فيهم ولكن كيكونوا شوية qualité، ما نقولوش qualité ولكن شوية. كاينين ال médium واللي هما ال moyen، كتلقى فيه شوية qualité، moyen qualité، moyen options، كتلقى الثمن حتى هو moyen. هما هاد اللي مشهورين بهم دابا الشاومي، الريدمي، وهاد les marques الاخرين. وكاينين ال high end هما اللي كتلقاهم شوية زايدين النغزه ياك، ولكن هما الثانيين. وكاينين الاولين اللي هما ال flagship. ال flagship كتلقى فيه كاع les options، يطيح في الماء ما كيطرى ليه والو، كيشارجي التليفونات الاخرين، الكاميرا ديالو واعرة. هاد les sections كل واحدة عندها prix ديالها على حساب انت شحال باغي تليفون رخيص راه تاخذ ال budget، بغيتي ال moyen تاخذ ال moyen، بغيتي الغالي شوية تاخذ ال high end، بغيتي الغالي تاخذ ال flagship. الايفون مثلا كيتسماو des flagships من غير دوك ال SE، دوك التخربيقات اللي كيكونوا داخلين شوية في ال médium. انا ننصحكم الا كنتو غتاخذوا ال médium، ال moyen او ال budget، خذوا شي ماركة مشهورة، خذوا ماركة مشهورة، خذوا سامسونج، خذوا شاومي، تاخذ بوكو، تاخذ ريدمي، خذ شاومي في ال médium، خذ شاومي، خذ شاومي، خذ سامسونج، خذ جوجل، خذ نوكيا. حيت الشركات ما حد ان عندها expérience في داك ال domaine، ما حد ان التليفون ديالها غيكون qualité. الا خدتي داك الشاوج ديال عايشوره اللي وريتكم دابايا راه والو، لا علاقة، zéro وب expérience. نعطيكم امثلة باش تفهموني. نرجعوا لل problème ديال الاشهارات، هذوك les specs اللي شنا واللي الانسان هو اول واحد، لان حنا المغاربة en général ولا في دول اخرين ملي كنبغيو نشريو شي تليفون كنشوفوا les specs، شحال فيه في la RAM، شحال فيه في stockage، شحال فيه في الكاميرا، شحال فيه في batterie، صافي. وحنا عارفين في بالنا انه كل ما كان حسن، كل ما كان داك الرقم طالع، كل ما كون حسن. 4 ماشي هي 8، 8 حسن من 4، 16 حسن من 8، وغادي بحال هكا. هي هاد السياسة، هاد الشركات هما مستغلين هاد السياسة اللي مزيانه لهم، سياسة marketing مزيانه، يبيع لك التليفون فيه داك الشيء اللي بغيتي انت وبالثمن اللي بغيتي انت، و la qualité راه ضربك train فيها، والشيء الاخر ضربك train فيه. انا نشرح لكم هاد الثمانيات اللي كيتشايروا علاش، شنو زعما شنو بغاو يقصدوا بهم. غنمشيو غنحطوا comparaison ديال هاد التليفون، ديال واحد من دوك التليفونات، الاشهار ديالو في جيميا وال specs ديالو في ال site ديال GSM Arena. GSM Arena واحد ال site كيوريك specs ديال التليفونات وما فيش الكذوب، كيوريك داك الشيء الاخر اللاصق. غنوريكم هاد التخربيق اللي كيخربقوا هاد الشركات، كيبيعوا التليفونات ب qualité لا علاقة باش نتايا تجذب هاد les specs. غنوريكم شنو الفرق بيناتهم في الواقع. هذيك 8 جيجا في ال RAM اللي كيعطيوها، اللي كيقول لك هنا غنبيعوا لك 8 جيجا في ال RAM ب 1500 درهم، هذيك 8 جيجا في ال RAM اش غدير بها انت ك budget؟ عندك تليفون budget 100% متاكد من ال performance غيكون لا علاقة. 8 جيجا في ال RAM اش غدير بها؟ ما عندك ما دير بها، لانه انا نعطيك باش تفهمني مزيان. عندك 103 باغي تسوق، باغي تركبو في موتور ديال 103، باغي تركبو في لامبرغيني، راه ما يزيدكش، ما تحركش طوموبيل. donc logique مش كيعني ان داك processeur راه عنده واحد limite، وديك la RAM اللي عاطي انت راه زواق، وكيزيدو كيقول لك انا نعطيك 8 جيجا ديال ال software. هذيك 8 جيجا ديال ال RAM غير كتكون مخيوده من ال mémoire، هذيك اللي كيقولوا option ما عرفت شنو، راه كانت من ايامات 1900 ديال Linux. هاد ال ZRAM شنو كيعطي؟ كيحول لك mémoire ديال التليفون ديالك stockage، كيحولوا لك ال RAM. هو داير option قديمة، راه يلاه بداو كيطبقوه، كيديروا لها ديك الاستراتيجي ديال ال marketing ديال انها option واعرة جديدة. هذه اول حاجة la RAM، وهذا بزيد عليها كتكون ثقيلة في السرعة ديالها. المهم اللي غيفهموا عندك PC DDR 5 ولا DDR 4 راه تقريبا كاين حتى في التليفونات، وراه حتى السرعة ديالو حتى هي كتحكم. ندوزو لل mémoire. ال mémoire سيدي مزيان، mémoire كيقول لك 256 مزيان، 256 فيها حتى شي نص، من غير ديك اللعيبة ديال ان ال système كيكون شاد 50 جيجا ديال mémoire، هو شاد 50 جيجا تولي عندك 200 حتى ديال stockage. mais نقولوا حنا كاع الشركات كيديروها. ال problème في هذيك 256 انها كتكون اولا mauvaise qualité، ثانيا كتكون MMC يعني كتكون ثقيلة. كاينين هاد لي كاينين stockage، كاينين فيهم des types، كاين UFS وكاين EMC eMMC. في ال PC كاين SSD، كاين eMMC، كاين HDD، كاين بزاف. التليفون عيان ما غيديروش فيه ال UFS، غيديروا لك MMC يعني type، يعني التكنولوجي ديالها ثقيلة. ثالث حاجة واللي هي ال batterie. ال batterie ما فيش شي تخربيقه، وانا نقول لكم علاش. لان ال batterie فيه 6000 ملي امبير، راه كتشد لك نهار او نهار ونص ديال ال charge. واخا تليفونات اللي ما كتكونش فيهم ديك 6000 ملي امبير كتكون فيهم غير 4000، كيديروا نفس الخدمة. نعطيكم مثال، تليفون فيه 6000 ملي امبير مع مثلا S 22 العادي اللي فيه مع 4500، غنحطهم في ال charge غنلقاهم تقريبا بحال بحال، كيشدوا نفس ال charge. علاش؟ لان واحد optimisé من ناحية ال software ومن ناحية ال pièces ديالو efficient في ال batterie، وواحد راه ما كيدير لا efficiency لا والو لا battery performance، كيحطوا processeur كيديفلوبيو ال système كيحطوا ال batterie كبير، دبروا راسك. وهاد الاستراتيجي كاينه حتى في الكاميرا، حتى الكاميرا حتى هي الكاميرا اش كيديروا؟ عاود يوبتيميزي لك الكاميرا l'application وال système ويدير لك ال AI باش يقاد لك ال color correction وال zoom وال OIS وال EIS مثلا optical image stabilization وهادشي كامل. لا، دير لي كاميرا فيها 67 ميجا بيكسل ولا مليار ميجا بيكسل وحطها وقول لهم راه بزاف ديال الناس كيغلطوا كيقول لك ان هذيك 50 ميجا بيكسل عندها دور، ما عندهاش. راه ايفون 7 فيه 12 ولا مع 8 وكيصور احسن من هاد 50 ميجا بيكسل. راه ماشي اي كاميرا غتحطها حيت فيها 50 ميجا بيكسل غتصور لك مزيان، راه خص تكون كاميرا de bonne qualité وكون ال software اللي كاين في ال système اللي كاين في التليفون كي adapté مع ديك الكاميرا، ماشي غنشد application standard ونخدم مع كاع الكاميرات. وهادشي اللي كيديروا الشركات، كيقول لك انا نشد كاميرا وحده كتصور، كدير فوتو، كدير فيديو، صافي السلام عليكم. ما عندناش نبقى انا نقاد في color correction كل تليفون ونبقى نقاد هادي باش تخرج لي تصويره زوينه، ما لا حياتي نبقى المرة فراسي. donc وهاد هادشي غير اللي كاين في الاشهارات، ما بالك لشنا processeur MediaTek راه لا علاقه، لشنا ال qualité ديال l'écran راه هي لا علاقه، كتلقاهم دايرين TFT ولا TN، وعاد بزيد عليها les options ما كاينينش، كاميرات لا علاقه، كتلقى 50 ميجا بيكسل. واحد الشو دابا سمحوا لي غنمشي نقلب واحد الشوف specs ديالو، فيه 50 ميجا بيكسل في الكاميرا الكبيرة و8 ميجا بيكسل في الكاميرا اللي تحت منها، واحد الكاميرا فيها 0.08 ميجا بيكسل. عشان 0.08 حاط كاميرا غير lens ما كتصورش، 0.08 ومسمينها auxiliary lens. شنو هي auxiliary lens؟ That's hot. That's hot. هذا راه POCO 665. العذاب شحال غدير لك 0.08 ميجا بيكسل؟ هادي ما قالوهاش، يقول لك 50 ميجا بيكسل والسلام عليكم. وهادو غير اشهارات ديال جيميا، اما الاشهارات ديالهم راه كتدخل ال site ديالهم راه كيحمقك، قال لك هادي التليفون كيطير ويقدر يعطيك الهواء وما عرفت شنو ودير 2000 درهم. donc خلاص الامر، الا بغيتي تشري تليفون نصيحه، هذه opinion، سميها نصيحة سميها opinion اللي بغيتي. بغيتي تاخذ تليفون، اولا قلب specs ديالو، specs ماشي دوك specs اللي كيعطيكم، لا، دخل لجوجل كتب سميه التليفون ديالك وحداها specs، غيخرجوك هاد la page بحال هكايا فيه انت مصايب 2023 مثلا، بحال دابا ناخذ POCO 665 comme exemple، مصايب اسيدي في 2023 نوفمبر اسيدي، فيه glass front Gorilla Glass و plastic frame plastic back، يعني اللور ديالو فيه بلاستيك، ال frame ديالو ال carcasse ديالو بلاستيك، والقدام الجاجه جاج. résolution لا علاقه، 700 على 1600. شكون اللي باقي كيخدم 700 على 1600 في résolution ديال l'écran؟ انا قلت ال minimum هي 1080، ال minimum هي 1080. ها هي واحد اللعيبة كينقصوا منها، هذيك كيربحوا فيها، ما يديرش لك 1080، لا يدير لك 1600 على 700 و 720. شنو 720 HD؟ Corning Gorilla Glass ديك protection ديال protection ديال l'écran. Android MIUI 14 for POCO Android 13 مزيان، software جديد، تليفون جديد. MediaTek processeur MediaTek MT 67 69 Z Helio G 85. Helio G 85 راه processeur ما نقولش لكم عيان، mais رخا والرباخ. تليفون رخيص راه غتلقى فيه هاد les processeurs ديال MediaTek مزيان، غتلقى فيه Qualcomm 700 ماشي 600، 600 راه بحالهم بحال هاد التخربيقات، تلقى 700 ولا 800 هادو هما، ولا دابا ولاو Gen ولا 8 Gen 1 Gen 2، هادوك هما ال Qualcomm مزيان. ولا شوف Exynos ديك الساعة كان عندك سامسونج، ولا هواوي شوف هذيك HiSilicon ولا شي حاجة بحال هكا. اما MediaTek راه processeur عيان، octa-core هادشي النصب والاحتيال. ال GPU مالي ما عندك ما دير، ما دير لك تيكت جيم ديك الساعة تقدر تقلب فيها، واخا ما تلقاش الحل، لان مالي كتجي مع Exynos، كتجي مع MediaTek، كتجي مع الشركات الاخرين، و Qualcomm عندها Adreno ديالها، وواقيلا كاين شي carte graphique اخرى. المهم انا اللي عارف هما هادو. فيه card slot يعني كتركب فيه la carte 128 جيجا 4 جيجا، باش تعرف بلي التليفون كيجي ب 128 جيجا 4 جيجا، ياك هذا هو specs ال officiel، وهذا هو اللي خصو يكون فيه كتليفون. 128 8 جيجا في ال RAM، اش غدير بها الله اعلم، نفس ال processeur والو ما دير والو. 256 جيجا 8 جيجا في ال RAM، 256 جيجا راه تنفعك، 8 جيجا راه ما دير لك والو. 6 جيجا هي ال maximum اللي خص يكون في التليفون، 8 جيجا راه والو. MMC 5.1 كما قلت لكم، MMC هي ال mémoire الثقيلة في التليفون مقارنة ب UFS. 50 ميجا بيكسل في الكاميرا، ال aperture 1.8 28 mm wide، هادشي كامل هادو. هادي هي 50 ميجا بيكسل ديال الكاميرا الكبيرة اللي كيديروهم اللي كيبقاو يتعناو بها. شفت منا كاينه 2 ميجا بيكسل. اشنا هي 2 ميجا بيكسل؟ اش غتصور لي؟ واش انا باغي ندوي مع شي واحد في Skype ولا في MSN غندوي معاه ب 2 ميجا بيكسل؟ محطوط شي هاد الكاميرا كيكونوا ناقصين، يكونوا محطوطين. خذها بحال هكا، دخلها لراسك، محطوطين كيديروا ما عندهم حتى شي دور. نقول لك انا ما عندهم حتى شي دور، يكذب عليك الكاذب يقول لك 2 ميجا بيكسل عندها شي دور في التليفون. راه كتلقى دوك اللي كيديروا مثلا كيديروا ال wide angle ولا كيزوروا فيهم ال zoom ولا شي حاجة بحال هكا، كتلقى فيهم على الاقل 12 16 ميجا بيكسل باش يلا كتبان شي حاجة. اما جوج راه ما عندها حتى شي ريسيطه. 0.08 ميجا بيكسل يا جدك. Auxiliary lens هذا محطوط مسمينا macro، هذيك الجوج مسمينا macro ما عندها حتى شي دور. 0.8 ميجا بيكسل auxiliary lens هذيك محطوطة ما كدير حتى شي دور. هذيك ماشي مازال فوقاني ديك 2 ميجا بيكسل عندها واحد الدور صغيور، هذيك الثانية والو راه محطوطة ما خداماش، تقدر تكون ما خدامش، تقدر تحل التليفون تلقاها محطوطة ما راكباش. فيها LED flash HDR وكيصور 1080 30 FPS. صافي هادشي اللي غتلقى، هادي هي ال résolution ديال التصويره ديال الفيديو اللي غتلقاها في التليفون بهاد الثمن هذا. Loudspeaker yes، headphone jack yes، Wi-Fi dual band، 5.3 بلوتوث، GPS، هادشي كامل خصو يكون في التليفون. FM radio شي حاجة زوينة، USB Type-C 2 قديم، تكنولوجيا قديمة، fingerprint side mounted يعني fingerprint في الجنب ياك، accéléromètre compass خصهم يكونوا في التليفون اللي ما كانوش سير لوحو. LiPo 5000 milliampères non removable وكيشارجي 18 واط للتليفون اخر، يعني تقدر تركب كابل من التليفون ديالك التليفون ديال شي واحد اخر وتشارج Type-C كتسمى wire. هادو هما specs. هادي هي la page اللي خصك تعتمد عليها ملي تبغي تشوف التليفون اللي باغي تشري. قلب راسك، ترجم، دير Google traduction، قلب شي باش at least بعدا الا خدتي شي حاجة وغلطتي فيها تقول انا اللي خديتها وغلطت فيها انا، ماشي شي واحد قدمك وعطاك تليفون ما فيه حتى شي حاجة تحمر الوجه، حتى الثمن ديالو رخيص، ضرب بيه عام يخسر لك، وفي الاخر درت لهم في راسك تقول انا خدت التليفون غلط. قلبوا التليفونات قبل ما تاخذوا التليفون ديالكم. كاين GSMArena، كاين بزاف ديال les sites، واخا يكون عندك تليفون غابر ضروري ما تلقى page ديالو ديال spécifications في جوجل او في سيتات اخرين. Donc هادشي اللي كاين. انا عارف راسي طولت عليكم فيديو بزاف بالهضره، ولكن راه l'objectif ديال هاد الفيديو هو ان نشرح لكم هاد les choses، ما كاين لا جوجل لا دخل يوتيوب لا installer لا والو، باش بنادم حتى هو يعرف كيفاش الا بغى يشري تليفون بغى هادي يولي عنده هو expérience ديالو راسو، يولي هو يمشي يشوف التليفونات. حنا ما دويناش على ال qualité ديال ال pièces اللي داخل هادي، donc قلب specs ديال التليفون ديالك من برا، كتب جوجل صات هادي السمية ديال التليفون ديالك، غيخرجوك GSMArena ولا site اخر. قلب على les specs ديالك وشوف TFT écran عيانه، IPS moyen، OLED écran مزيانه، MediaTek processeur moyen، ما نقولوش عيان moyen لان بزاف ديال التليفونات كيخدموا به، سامسونج كتخدم به، نقولوا moyen مقارنة ب Qualcomm 7 و8 وال Gen 1 ودوك ال Gen 2 ولا Exynos 2100 و 2200. MediaTek اللي كتاخذ شي processeur اللي واعر، راه هما عندهم des processeurs واعرين. شوف ال batterie، شوف الكاميرا، شوف specs ديال التليفون ديالك en général. هاد الاشهارات اللي وريتكم دابا وقلت لكم بلي راه تخربيق وبلي هادو راه قشاوش ديال عيشوره ياك، الخلاصة منهم انك ما تشريهمش، حيت غتشريهم وتقول خاص وعجبوني انا وتليفون زوين وعاطي فيها 2000 درهم مزيان هاني، الا خسر ما عنديش مشكل. ولكن تخيل معايا 2000 درهم تخزنها وتزيد عليها واحد 2000 درهم اخرى وتاخذ تليفون ماركة، تاخذ سامسونج مزيان، ما نقولش لك خذ هنا flagship، خذها high end، ولا كنتي غتاخذ médium خذ شي médium، خذ سامسونج médium ولا شي ماركة اللي مشهورة، تاخذ ليا ايتيل والتخربيق هذا. الشيء راه ما كيعتمدش على ال qualité، انا كيعتمدوا غير على price point. نعطيك تليفون بهذا الثمن شري دبر راسك. Donc كان هذا هو الفيديو ديالنا، كنتمنى اني نكون وصلت الفكرة وال message وصل، وكاع les informations اللي قلتهم كانوا واضحين. الا ما كانوش واضحين كتبوا لي في commentaire تحت باش نحاول نشرحهم ونحاول نوضحهم، لانه كاين بزاف ديال المصطلحات اللي قلتهم اللي يقدر الانسان ما يفهمهمش. بارطاجيو مع صحابكم، لان كاين بزاف ديال الناس اللي باغيين يشريو تليفونات، يشوف هذا الفيديو قبل ما يمشي يشري تليفون. كومونطيو بالافكار ديالكم كما قلت لكم، ولا شي حاجة ما فهمتوهاش ولا المهم عطا الله les choses اللي تقدروا تكومونطيو بها لتحت. Like الا كيعجبكم فيديو، dislike الا ما عجبكوش فيديو. نشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.